والله هذا خوش بالقلب. الله الله الله، خو ما تعورك. يا تعال تعال تعال. هذا اللي يحجز لنا الغرفه. خذ هذا من هسه طاق علينا تشينكو. اي تشينكو هذا تشينكو. اي جوز جاي ثاني الحصان. اي تعال تعال. مرحبا اخوي، بدون زحمه رايدين غرفه انا وخالي. اهلا وسهلا، العفو انتم قرايب؟ جاي اقول لك خالد تقول انتم قرايب. اسف استاذ سؤالك ما داخل بالامتحان. وشنو اللي يثبت هذا خالك؟ خال محمد طلع لهم عقد الزواج. شنو عقد الزواج؟ خالتي تورطنا وين قاعدين بهولندا؟ اخويا هذا خالي، يعني هو وامي خوات. حبيبي انا حبيت لاطف وياكم، اصلا بالعكس الشبه عليكم واضح. حبيبي الله يخليك، انا هم حبيتك، اول ما شفته قلت هذا الولد سخيف. استعجل العزيز، احنا جايين تعبانين ونعسانين. وشنو اللي يثبت انتم نعسانين؟ اي هسه راح اودي لك بصمه مال مثاوب. شنو راح تقضي علينا؟ شنو اللي يثبت؟ حبيبي انا بس جاي اتلاطف وياكم، اصلا بالعكس انتم باين عليكم تعبانين ونعسانين. انت ايش تشتغل هنا ملطف جو؟ ياك تعطينا غرفه نصعد نخمد. اسف لان بعد نص ساعه راح يوصل مسؤول للفندق. شنو عندكم هنا غرف تجاوز وخاف يفلشه؟ لا حبيبي لا، بس هذا المسؤول راح يسكن عندنا هنا بالفندق. راح يسكن عندكم بالفندق. اي تخلون راسه بطابق ورجليه بطابق، ياخذ الطو غرفه حاله حال عالم. شنو؟ مسؤول انطي غرفه؟ لا العفو، خليه هو بغرفه وكرشه بغرفه واراء سياسيه بغرفه وتطلعاته المستقبليه بغرفه وتوجهاته بغرفه وحصانته بغرفه. زين ولا بس شنو اريد من عندك؟ اريد من عندك تخليه ضغطه بالمصعد. ليش؟ بلكي يصعد ضغطه ونفتش. حبيبي انا افهمك، هذا المسؤول وخصوصا اللي راح يجينا اليوم هذا نومه كلش خفيف وممكن اي صوت يفززه، وبالتالي راح ياثر على تطلعاته والتزاماته تجاه الشعب. يابا يعني اذا كل مسؤول يفز من نومه وتخرب علاقته ويا الشعب معناها الحكومه صار لها 14 سنه ما نايمه. يلا وين مفتاح الغرفه؟ انت وين كنت بالكواليس؟ مو صار لنا ساعه نتدهر؟ اخوي شوف لنا غرفه حتى لو بالنفر. لا ايش دعوه ايش دعوه؟ نص نفر. شنو نص نفر؟ نايم نص كباب؟ شنو نص نفر؟ انا اقصد ام النفر يعني ام السرير. احكي سرك كبير. يلا استفاد. شوف النعسه صعدت على مخه، تعطينا غرفه. اسف لان المسؤول ما يقبل. اخوي اتصل لنا بالمسؤول قل له انا مو نطير صوتي الا بالانتخابات، خليه يعطيني غرفه انام بها. خالي انا اقول له نخلي نومتنا قريب للانتخابات حتى يجي المسؤول بنفسه يحجز لك سويت بدل الغرفه. صح. مشكور العزيز. ما دام الشبه عليكم واضح. حبيبي الله يخليك، انا هم حبيتك، اول ما شفته قلت هذا الولد سخيف.